انا لو خاطر تلعب الكونغو ضد المغرب غنشجع الكونغو، ولا حتى غيضربوا الجزائر قسما بالله. بركة من الفتنة وهاد البلانات راه خاوه خاوه حتى الموت. بالتوفيق لخوتنا الكونغو. ناري فكرتيني، خصني نسيبورتي خاوتي الكونغو، خصني نسيبورتي خاوتي الكونغو. اليوم لاعبه الكونغو، لا نهار لاعبه الكونغو. انا بعدا راه ديما كونغو، انا راه كنعرف الكونغو صافي. سالينا خوتنا الجزائريين، كبرنا بكم. تيقول لك الضيف حدو 3 ايام. دابا انا خويا مع الكونغو. انا واش عارفين علاش انا كنبغي الكونغو ولا ما عارفينش علاش؟ كان واحد النهار كان ملعوب واحد الماتش في الرباط ديال الكونغو مع الكاميرون، وكانوا التيكيات فابور، كانوا تلاحوا التيكيات فابور في ال site. وشنو داروا المغاربة؟ بنادم ماشي ولد كاع، ماشي ولد الرباط كاع، à part حيت قلت لك مني تلاحوا التيكيات بنادم ماشي ولد الرباط، ما كيسكنش كاع في الرباط ولا في النواحي، خداو كاع دوك التيكيات اللي فابور، خداو كاع دوك التيكيات اللي فابور خلاوها. كيفاش كابر هادشي راه فايت عاودتو، خداو كاع دوك التيكيات خداوهم كاملين من ال site، فهمتي؟ وكانت دخله فابور في داك الماتش ديال كونغو نيجيريا، ديال داك كونغو مع الكاميرون، ماتش الصحبي ديال التصفيات ديال الملحق ديال كاس العالم، فهمتي؟ مني كنجي كنشوف دخلت الجروبات بنادم تيدوي على هاد ال plan ديال التيكيات وكذا وهادي، كنلقى بنادم باغي يبيع ال ticket، بنادم واخد ال ticket فابور وحطها باغي يبيعها وكيبيعها، كان اللي طالب 100 درهم، ها اللي طالب 50 درهم، وهي ال ticket اصلا كانت فابور. شنو درت انا والدراري عشراني؟ اتفقنا غادي نمشيو لل terrain وغنحاولوا ندخلوا بلا ticket، بما ان اصلا ال ticket فابور قلنا راه واقيلا السلطات المعنية غيتعاملوا معانا، غيقولوا صافي راه اصلا ال ticket فابور نخليهم يدخلوا. في الاخر ما خلاوناش ندخلوا، قال لك خصك ال ticket، التيكيات محسوبين. كيفاش تقدر تاخذ ال ticket؟ ال ticket يا اما غادي تيليشارجيها فابور من داك ال site ديال التيكيات الا كنتي مغربي، وإلا كنتي ماشي مغربي خصك واقيلا داك ال fan ID ديال نيجيريا، ولا خصك المهم خصك ال pass، خصك تكون شاري ال ticket ديال الكان. المهم صعيب الا كنتي ماشي مغربي، صعيب تاخذ ال ticket، ماشي بحال الا كنتي مغربي. هما راه التيكيات بجوج فابور، ولكن الكونغوليين عندهم صعوبة اكثر، فهمتي؟ قلنا وصلنا لتما لقينا بنادم ما خلاوناش ندخلوا بلا ticket، وحنا لقاو واحد الكونغولي جالس كيفرق تما في التيكيات، جالس جامع بزاف ديال التيكيات وراق ما عرفت كي دار طبعهم، وجالس كيفرقهم على الكونغوليين. ونلقى واحد المراة تما، واحد السيدة مع واحد جوج بنات بحال هكاك، بنات وحده فيهم تقريبا قدي ولا صغر مني شوية، وحده صغيرة وهي مراة هي امهم، فهمتي؟ بانت لي بحال باغا ال ticket صافي، وانا كنت باغي انا مني شفت هذاك خونا داك السيد هو كونغولي جالس كيفرق التيكيات، كنت باغي ناخذ ticket راسي، انا بغيت ندير راسي كونغولي وناخذ ticket. مني شفت هذيك المراة صافي قلت والله كنت باغي ناخذ ليها هي نعطيها ticket. مشيت عنده هو كنقول له monsieur la femme la femme la femme d'abord، زعما عطيني المراة ال ticket. وهي تقول لي صافي ارجع للور بالك، قلت لها ناخذ لك ال ticket، قلت لي صافي ارجع للور. فاش رجعت للور هذاك السيد اللي كان كيفرق التيكيات صدق راجلها هو كيفرق على خوتو الكونغوليين التيكيات، وخدات من عنده ثلاثة تيكيات وعطاتني انا وعشراني. ها ما شوف اصاحبي، غير الكونغوليين عاملونا، عطاونا تيكيات باش ندخلوا نتفرجوا في ماتش في بلادنا، وولاد بلادنا خداو التيكيات وباغيين يبيعوهم لينا ب 100 درهم. شو على قصة شحال فيها العبرة. صافي من تما وانا نولي الولاء ديالي شراوني بتيكيه ولا الولاء ديالي للكونغو. ملي دخلت لذاك ال terrain شجعت الكونغو من كل قلبي باش ربحوا ضد الكاميرون، وموراها مشيت للماتش ديال الكونغو مع نيجيريا وشجعت الكونغو ضد نيجيريا وتاهلت الكونغو للملحق. ودابا في كاس افريقيا مشجع الكونغو، وديما كونغو ضد الجزائر. انا لو خاطر تلعب الكونغو ضد المغرب غنشجع الكونغو. ولد الغابة والشجر وفي كنشاسة عندي قصر. والله احسن من ال disque الاصلي، احسن من ال disque الاصلي بزاف. بالصبر. انا يا كونغولي، انا كونغولي، انا كونغولي، ارضي واصلي ودمي كونغولي. ديما كونغولي. انا كونغولي، انا كونغولي. و à part هادشي راه عندهم فرقه واعرة، à part هاد الطالعه وهادشي اللي قلنا راه عندهم فرقه واعرة تستاهل التشجيع. الا كنتي كتفرج في كره و fan ديال الفن النبيل، ال fan ديال الكره النظيفه، غتعجبك الكونغو. وانا نقول لك اللاعبين عندك وان بيساكا، مبيمبا، داك نوا صديقي، سيدريك باكامبو، ديما واحد كتنسى ليا سميتو اصاحبي، داك يوان ويسا ما جابوهش، واحد خونا في l'attaque كتنسى ليا سميتو اصاحبي، باملاك تسيما، باملاك تسيما حكام، واحد خونا عندهم في l'attaque زوين وانا صاحبي. انا كونغولي، انا كونغولي، ارضي واصلي ودمي كونغولي. RDC ولا شي غيضربوا الجزائر قسما بالله. هذا بتشوف ولا شي غيضربوا الجزائر، عندهم فريقه زوينة. هذا اللي كنت تنقلب عليه فيستون مايلي، هو عرض فيستون مايلي تا هو attaquant. سيدريك باكامبو كيلعب في بيتيز، ولا شي عندهم فرقه زوينة صراحة. ودابا ماشي احسن من ال track الاصلي؟ واش ماشي احسن من ال track الاصلي؟ كونغولي كونغولي. راسي مرفوع، صوتي في العالم. بركة من الفتنة وهاد البلانات راه خاوه خاوه حتى الموت، بالتوفيق لخوتنا الكونغو. وعلى كومونتيرات: je suis marocain et je supporte Congo contre والو. لا لا، حنا السياسة انا ما كيهمنيش. انا راه ماشي كنشجع الكونغو ضد في الجزائر، خوتنا الجزائر، حنا ككره حنا داكشي ما كيهمناش. ولكن صراحة عندي متابعين جزائريين خصن، ولكن المتابعين ديالي الكونغوليين كثر. وثاني حاجة طرات، هو فاش كنت لحد داك الفيديو ديالي ديال ويبيساكا، مشيت viral في الكونغو، ولاو الكونغوليين كيتبعوني في فيسبوك كثار. الناس اصاحبي دابا وليت تنبان لهم بحال دوك streamers، دوك الاجانب، دوك النكازه اللي كيجيو للمغرب كيديروا ال content وكيتشهروا كيطلعوا compte في المغرب. راه وليت بحالهم اصاحبي، غير version مغربي في الكونغو. ولكن والله حتى عندهم فرقه تستحق التشجيع، عندهم شعب زوين اصاحبي، الكونغو شعب زوين اصاحبي، شعب اصاحبي يستاهل الكثير اصاحبي، وعندهم الحق اصلا، عندهم الحق. والله حتى الكونغو، انا ديما كونغو، انا كونغولي راسي مرفوع، ديما مغرب ولكن في الكره ديما كونغو. ديما لقدام كيشجعوا بلادي، انا اليوم فرحان. كونغو. والشعب كامل راي غنى لي نساو ورجع شي وحوش. وريت التبوريشه كونغو. كينشاسا، غنمشي نعيش في كينشاسا. فينا ورا داروا شي ثلاثة دياسك هكا كذا، هو الواعر، هذا هو احسن disque ديال الكونغو. لعبوا بالروح لعبوا بالقار، جميل فهد يخسر الحار. تاريخ جديد. تاريخ جديد غير تكتب، يلا ويلا تيكي تاكا كونغولية. وكيلعبوا تيكي تاكا، تيكي تاكا كونغوليه. بيبان عالمية، courage courage سما بيمبا، ويلا ويلا سيباستيان دي صابر نارينا. سيباستيان دي سابر المدرب. ناري دي سكبا كان بالدراري مسوق ولد بلادي، وهذا مشكون يقدر عليه. ولا كونغو. راه ماشي هذا المشجع ديال الكونغو اللي غريب، الكونغو فيها واحد الحركة ديال الناس كيلبسوا مزيان في وسط الكاريه. وسمع، الناس راه عندهم شعب، الناس راه عندهم تقاليد وعندهم ثقافة هاد الكونغو. سمع سمع. اش كتقول les sapeurs كيبان غنولي منهم هادو، غنولي معاهم هاد les sapeurs. من وسط الكاريان خارجين الناس ما لابسين تسباميوش الليانات، ما تسباميوش الليانات لله. الوان غريبة وماركات عالمية. ملي كنقول لك ماركات عالمية راه ما كيلبسوش المزور، كيلبسوا l'original. كيشري صباط ديال الجلد House of Vintage. ديال ال crocodile ما شنو، يشريه بمليون 2 مليون ما عندوش مشكل. mais كيجيبوا الفلوس هما فقراء، الاغلبية ديالهم كيتخلصوا تقريبا 300 دولار في الشهر، وكيشري لك صباط ولا سروال ولا شوميز اثمنه خيالية. هادو هما les sapeurs. قال لك حنايا ما كنلبسوش لاننا معشوقين بالموضه، وانما كنلبسوا ضد في الاوروبيين اللي استعمرونا. والرسالة الثقافه، الناس كي دايرين عندهم culture. ما تبقاش ديالهم تسباميو هو الليانات. انهم واخا جوعتونا واستعمرتونا الى اننا كنلبسوا احسن منكم. دي الفكرة ديالهم. ولا بغيتي تكون منهم ماشي غير خصك تلبس الماركات العالمية فقط، خاص يكون عندك الاخلاق ديال ال sapeur، وانك خصك تكون ما كتضاربش، ما كتجبدش المشاكل. vrai vrai، عمرك طايفتي مع شي كونغولي؟ كدوي مزيان و classe ومؤدب ونقي وديما. مؤدبين مساكن. هادشي قلت لك عطاوني ال ticket وكذا. ولا الكونغوليين شعب كبير اصاحبي، شعب كبير. ضاحك. ودايرين قانون بيناتهم، والقانون انهم كيتبدلوا بيناتهم اللباس، هذوك البياسات كيكونوا غاليين كيتبدلوهم ما بيناتهم، وكذلك كيبيعوا لبعضياتهم الحوايج بالكريدي. واهم حاجة عندهم هو انك تحرم راسك من الماكلة والشراب باش تقدر تشري هاد البياس. ماشي علاش الاغلبية ديالهم كياكل وجبة واحدة في النهار باش يقدر يشري حوايج غالي. هو زيدك. يلا زيد كنيت. دابا انت فاش لبستيني ال tenue ديال الكونغولي وليت تنبان مغربي، وبال tenue ديال المغربي كنبان كونغولي. وين بيت 100 جنيه؟ اذا كان شي واحد راجل ما تسمع، ما تسمع. انا شي واحد هنا راجل، شي واحد هنا راجل يقيس، وديما بوركينا، ديما بوركينا، والله يعدي، ديما بوركينا، ديما بوركينا. وما ديما في الطلق الشعب اللي بغي، حق الشعب اللي بغي. راه دصارة هادي، واش انت في بلادك وما تشجعش اللي بغيتي؟ وانا بغيت نشجع بوركينا عاوتاني. دابا الجزائر دابا مشي كبرنا بهم، كبرنا بك، تصرتي علينا، عقنا بك، قليل الاصل. وهي هادي. ودابا حنا كبرنا بهم، عطيناهم الكاطو والحلوى والبنان في ال terrain، ودابا قال لك ما تشجعش بوركينا. ايوا دابا شو دابا هاد خاوتنا الجيريان هادو؟ واش دابا هاد خاوتنا هادو بحال دابا انت عندك ال télécommande، عندك ال télécommande، راه غتلعب تونس دابا، عندك ال télécommande وجا عندك شي واحد جارك، جا عندك الضيف وانت باغي تتفرج في الاخبار، هو تيقول لك لا، دير لينا رشيد شو وخلينا نسمعوا الاخبار الجزيره، هو تيقول لك لا، دير لنا رشيد شو. ودي راه هي الدصاره هادي. Eh putain, c'est penalty. Pourquoi tu vas siffler? Tu sais que c'est penalty. Qu'est-ce que tu fais? Vas-y, c'est parallèle, c'est parallèle. Carton rouge. Quoi? C'est juste. C'est juste. Calme-toi, coach. Non, c'est pas possible. Non. اين ماتش هذا؟ واش الماتش الاخر؟ الماتش قبل الاخر هو اللي كان فيه بيلانتي. ما شفتش انا هاد اللقطة هذه، وقيلا ما كيبينوش لنا هادشي في الاخبار، ما كيبينوش لنا هادشي في الاخبار. عندك شي نصيحة باش تعطي الوليد الركراكي باش نربحوا المباراة ديال يا راه شو على صحافي كي داير هذا، شو على صحافي، شو على صحافي قال له اعطي نصيحة للركراكي. يلا شو. المغرب غيلعب مع تنزانيا بعد غدا، عندك شي نصيحة باش تعطي الوليد الركراكي باش نربحوا المباراة ديال نهار الاحد ان شاء الله؟ تبارك الله عليك. والله ان شاء الله عليهم المنتخب المغربي مع راه في راسك هذه راه فيها disrespect للمنتخب المغرب بالرجوله، راه فيها تنقيص. انا ما رضاش اصاحبي نكون مغربي صحفي ونسول شي مدرب واحد اخر نقول له اعطي نصيحة للمدرب ديالي، زعما نحنا المدرب ديالنا عمرو لعب كره، عمرو راه وصل demi-finale، راه الركراكي خصو يعطي نصيحة لهذا. وعاوتاني حنا بيناتنا حنا الركراكي ما حاملينوش بيناتنا، ولكن ماشي تجي عاوتاني تجي واحد التونسي تبقى تسولو اعطي نصيحة للركراكي هي على حاجتهمش، ما همش مستحقين نصايح نتاع منتخب جيد يضم العديد من اللاعبين. لكن انت هو فهمها، هو ما جاتوش يعطي نصيحة للمغرب. اكيد اللي كونه موازين القوى تختلف، لكن انا ديما ثم نقول لا تحقرن الصغيرة فان البعوضة ولا كنتو كتحبونا بصح ديروا متابعه وفعلوا الجرس وديروا ال subscribe وال like وال j'aime و partager. يلا dédicace.